baby افتح تمك. لك دخيل الله ما اطيبها من ايديك زتي، دخيل الله شو طيبة. يا خد بلعها يا عرصة. يفضح عرضك شو هاد اللي فات بحلقي. وهلا رح ضل بوسك من ايدك لحتى وصل لتحت باطك. يفضح عرضك طلعت من جماعة تحت الباط وشعرات الرجلين. خد هيا عرصة. شو حلوة ريحة الباط. يفضح عرضك قربت له شفتيره. بتعرفها لاختك بالدنيا؟ ايه بعرفها لاختك الشقرة. يا الله ليه انت بدهم يضلوا الشباب يتقاتلوا علي؟ اعطيني بوسة تقبري قلبي. بعد عن الطيرة يا خرا. اعطيني بوسة تانية دخيل هالخدود. خلص يا شباب طولوا بالكم. يفضح عرضه مصمص لي الطيرة، هلا صار دوري. إيه هاتي بوسة دخيل الله تمك ما اطيبه. لك لا يفضح عرضك هذا انا. يفضح عرضك طعمة تمك بتخري. كنت حاسس انك الوان. ايه والله معهن حق يتخانقوا عليكي، دخيل الله ما اطيبك. يحرق حريشك شو ظريف. والله اذا مسكوني ليخروا علي يفضح عرضهم. وين راح اخو المن جيري يا اخو الشر وينه؟ ايه يفضح عرضكم شو حمير، هي الطيرة انا اللي راح طبقها، وهلا راح العن شرفك انت وياه بقلب بعضكم. لعمى شو هاد اللي عم يشدني من طيزي؟ لك فلت دنبي يفضح عرضك شو غليظ. اخ شو هاد اللي علقان بطيزي؟ اي والله لالعن شرفك. لك اخ يا شباب في شي عم يشفطني من طيزي على الحيط. إيه شو هاد اللي علقان بدنبي؟ يفضح عرضه ما كان يفلت. شباب بحياة امكم كثير صغيرة ما بمرق من هون. لك بس لو اعرف شو هاد اللي علقان بدنبي يفضح عرضه. اخ.